بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأتم علينا نعمة الصيام والقيام نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله أجمعين أما بعد أولاً السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته زخبركم ناي كبري أغاش كبر شيخ آدم عبد القادر بريزيدنت بيت مخر قدات سلمنا تقراي كبر شيخ محمد آمين مصطفى بريزيدنت بيت فردي كل الشريعة غادي كبر حاجي نورو سعيد خليفة أبو أنبر زوا مغلا قدات سلمنا كبر شيخ عمر عبد القادر ناي أنوار مسجد إمام خطيبا زخبركم ناي زوا مغلا قدات اسلمنا مرارحة زخبركم ناي شريعة غادي بيت فردي لعلاوت مرارحة زخبركم ناي مسجدين إماماتن دعيتاتن زخبركم كبراتن كبرانن نبرتي كتما مقلن كبابيان كم أقول أمل العالم اتركبوا تجارو فتوتي حزب تجراين بقدام النت بسمين بسم حافشاوي بيت مخرج الدات اسلمنا تجراي انكوا نحد الشحن 440 عامة هجرية عيد الفطر بعل بسلامة بصحكم كبلي فوتي عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بالخير كبراتن كبرانن عيد الفطر كنبعل كلنا اتي قندي ترجمو مكفال انتخون صومنا بسلام أتناققنا حاجز الله سبحانه وتعالى إننا مسكنا نتم ستقوموا جناتنا بمحجاز نزيب اللهم بمهاب نحومان بمتياق نزعرقوا بمخدان كخون يقبع عيد مالت ناي حبر دستامبر كب عقمي نلعلي وصعيتات بموسع زقبر بعال أيخونن بفلاي زكاة الفطر نكوز تأزاز مخانو تردينا ساعتو كي حلفة بأوانو نكفز أمال اختنا نم حلالف كبرانن كبراتن حزب تقرأي بسنكي زحلفة كنات زفوتورو صقم بعالات مخباري ترف معالتاوي من نوابرو نممرح اوكا او كبيد صقمي نيرو زفلت حقيه حزون وعلى بريتاريا بملو الناس زي ما فصامو جن أشحات تمازابلتي وجناتنا جانا نام مربتهم أي تملسون سلذي ملا محبر سب عالم نزي كونتات تجري حزز اللاتو أي سلام أي كونات سلام نكخون تمازابلتي بسلام نام مربتهم نكملسو مرحتي بوليتيكا صقمم بلزب نكفتحو صعرنا نحيل سرحتي حاجي نايلوم عامت زقاطمو صقاماتن ابز عامت ازي كاب تسرحو سرحتي حدا قداي حاجي انتخون او كلنا بغتها مزقوا مجمارو عوي سرحنا تسرحي يخون دا أنبر ببعامتو نايبر ناي مجزع عقمو النات حتى مخادو نايلو معامت واقع حدا نحجي شو عتا 140 شح بر بزي حلو ازي مدبني حجي طرح انت خونا VIP حجي قنا لعل حدا مليون بر بزي حو يركب وتزقات اما ناي حجي قداي حدا قدم 4 ورحي مزقوا مجمارو خلأي نايت مزقوا جزي حصير من مارو
منوارو كند زدلا حجاج كمزجبا يخالن نابنت أب تجري لو معامت نحجز خدو سبات عصرت شمنته دكان استيو عسرا شدشتي دك تبعتيو بدمر 44 حجاج كفليت فصيمم حج نمغبار زسلالو يوم كابستو مزغو دما 3 سبات زي خفلو زصرفو يوم لمعات تاريخاوي النجاشي بزعبا لمعات النجاشي مس إثيوبيا اسلمنا ጉዳይ ጠቅላይ ምክር ቤት በመተحبار ነዚ ዝካታተል ቤት ጽሕፈት በመኽፋት ዓበይቲ ስራሕቲ እና ሰርሐ ይርከብ بصنعات ملكعو مغلا يونيفرسيتي عدغرات يونيفرسيتي بيرو ባህልን ቱሪዝምን ኣብ ቅርስታት ነጃሺ ሳይነሳው ጽንዓት እና ተገበረ ይርከብ በዚህ መሰረት ድማ ናይ መሬት ኳዕቲ ተጀሚሩ ሓባሪ ቅርስታት እና ተረኸበ ይርከብ ነጃሺ ናብ ዝለዓለ ልምዓት ንምእታው ኣብ 237 ሄክታር መሬት زعرف 11 بروجكت تنصيرهم الله እዚኦም بقدم صعب ናብ ስራሕ ንምእታው ኣብ ናይ መወዳእታ ምዕራፍ ንርከብ ብተወሳኺ ድማ ነጃሺ ኣብ ዩኔስኮ ንምምዝጋብ ተንታቲቭ ንክምዝገብ ሙሉእ ዶክመንት ናብ ዝምልከቶ ኣካል ካብ ዝበፅሐ ብዘጋጣሚ እዚ ክንገልጸልኩም ንፈቲ ሕቶ መስጂድን ምስፍሕፋሕን ቦታ بفلاي أب 7 كاري أب طائف مسجد أب كتما مقالة زركب سجام انتخون أب 7 كاري بزح مسلم محور السب أب زلولو ناي مسجد سجام خم زلنا قتلو أب طائف مسجد دما نبر ناي دعاء بوتا ناي مسفح بوتا ندات يغنا نركب زي دما قدم كبل ولدنا دعاء زغور نرو بوتا ناي دعاء بوتا خوينو نقصل ناي مسفح بوتا نكو وهبنا نحتتنا مزملكتهم ناي منغسي زوا مقاله كنتيبا زملكتهم اكلات بمرداء نمفتح الناس رحنا نركب خالي بيت فردي شريعه قادي زملكت بيت فردي شريعه قادي بمسرت اواج 300 ازبار 2010 مسرت نحزب مسلم غلغالوت النهابه زركب ابي تكالي ازي كم زي نحلو غنا سوسونو سب ጉዳይ ይخنو ቤት ፍርድታት ኣብ ሸሪዓ ዝተወደአ ጉዳይ ናይ ምርኣይ ተኽእሎ ይረአሎ እዚ ኣዋጅ ሸሪዓ ቃዲ ኣብ ቤት ፍርዲ ዝተረኣየ ጉዳይ ኣብ ሸሪዓ ቃዲ ኣይረአይን ኣብ ቤት ፍርዲ ሸሪዓ ዝተረኣየ ድማ ኣብ ቤት ፍርዲ ስሩዕ ቤት ፍርዲ ኣይረአይን ይዝብልሞ ክልቲኡ ወገን ነዚ ኣዋጅ እዚ ኣጽኒዑ ንክሰርሕ መልእኽትና ንሕልፍ ምስጋና ንገበርቲ ሰናይ أول رمضان كم زفلت نايلك سوار حيو بزح سب حاجز غيريو قدما سو السنة نمتقاس ذاكل أول رمضان زنورو ناي إفطار برنامجات ناي حاجز برنامجات زي ببنكتات استخايرون تخونو بوانا نت بنكتات نقدي إثيوبيا بنكي داشن بنكي أبسينيا بنكي أواش بانكي وغاغن بانكي بنان بانكي زمزم بانكي هجرة بانكي ددبيت مايكرو فاينانس بانكي أمبسا كم ودما آيس غبار سناي أبزا حلفة ناي إفتار بروغرام زغبارة انتخون لو مدومان هسانات نميت هساونتي عيد مبارك زبل تيشرت تخرينهم يركو مالتي سلازي نزغورو حاجزن بولك أيخون بحوار محبرات زغورو سرحتي أيمن كوثر كلام محبر دكانسيو مسلم تجراي اطمئنا كلهم محبرات نزغورو أو رمضان لعول أستوصو قبل بينا مسكن إذن بشريعة زازوزو إسلاميك فاينانس زرقحن سرحة زلوا بانكتات نعويتنا والسنتين سلازو خانا مسلم كل مسلم محبرة سب أو قلنا بمخان كعقرن كلكحن يقبع
قدم كبل إسلاميك فاينانس أبزين ورول الجزية مسلم محبرسة ناي بانكي تتقامي أي نورن حزقن بستسرحة سرحتي إسلاميك فاينانس أوي سرحتي ندات سرحة سلزخنا مشاريع زو مسارات تلقحون تعاقرون ملأختنا نحلف خالي مسجد خالدن مسجد الرحمن لما عنتي زجور وول على استواصو خمس تري ولهم دميقون معرقون كحلف زجور أكلاس سلزخنو كلنا بتكفيرا نجلس اللهم الله أكبر خالي نايز أكلات نتتري ولهم سرعات حذو نكخد زجور وزلوا استواصو نزيهم دما قبل بنا مسكن أب مودعتا حدنتن سلامن نمت نخار أب منقونا زفترو زخون قلصتات بشريعوي من قدي مفتح حدنتنا سلامنا نت أناخر نبل مسلم مس مسلم يخون مسلم مس خالي آمنتي نمجيج أو زحسبو أكيات أكلات كيف تقوارهم نكو الطبو ملأختنا نم حلالف ربي صومنا يقبله وآخر دعوانا إن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بالخير